Put you in my life. I don't know how to mend. And I was like, eh, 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 oh, oh. You were like, eh, eh. اهلا البنات، لاباس عليكم؟ كي دايرات؟ كنتمنى تكونوا بخير وتكونوا لاباس عليكم، وديروا لنا اختي like. هي اول حاجه، ديروا لنا اختي like، عندكم تنساوها. اليوم البنات غتمشيو معايا انا وياكم، غادي نمشيو، غادي نديروا البنات، ما عرفتش البنات غنسميه اجر لواحد العروسه، غادي نديروها ليها وغنتقداو منتجات انا وياكم، وغادي تختاروا معايا البنات المنتجات اللي غادي نختار ليها. Normalement نختارهم انا، ولكن عارفه الاختيار ديالكم غيكون نفس الاختيار ديالي. فبالنسبه لهاد العروسة البنات، فهي مسكينه غادي تتزوج. هضرت معايا sur انستغرام تقريبا شي اربعة المرات، قالت لي انا راه ماشي في قدر المستطاع، وكما كتعرفوا فما يمكنش اي حاجة كتقال لينا غادي نطيقوها، باش نكونوا واضحين، حيت ماشي كل شيء يعني تيهضر بصدق. كاين اللي كتكذب، كاين اللي كتقول لك صافي يوتيوبر غنطنز عليها باش تصيفط ليا، نكذب عليها وهذه. فهاد البنت انا ما قلت لها صوري لي والو، صورت لي مسكينه la situation ديالها، صورت لي وجهها، صيفطات لي، قالت لي شوفي انا راه كنوجد دهازي وما عنديش منتجات وبغيتك تعاونيني غير بالقليل. Normalement هي صيفطات لي اربعة ديال les produits، قالت لي انا بغيت غير هادي وهادي وهادي من اي ماركة كيف ما بغيتي، ولكن غنحاول ما امكن اليوم باش نفرحها وغنديكم معايا. المهم البنات، قبل ما نخرجوا نتقداو انا وياكم ensemble، بغيت ندير البنات واحد ال soin اللي خفيف ظريف. غنستعمل البنات هاد ال correcteur ديال anti-cernes اللي كيتستعمل بالنهار وكذلك بالليل من عند جوليا كوسميتيك. صراحة عندها les produits واعرين واعرين واعرين، وما كاينش غير هذا، خديت بزاف ديال les produits غنبارطاجيهم معكم ان شاء الله. فبالنسبه لهذا كيليق البنات اللي عندهم يعني سواد تحت العينين، وكيليق كذلك البنات اللي عندهم يعني تجاعيد. حبيت البنات، عطونا النتيجة البنات، خطيرة دغيا كتبان لكم. بالنسبة للبنات اللي عندهم السواد ديال التعب وكذلك ديال قلة النعاس وعندهم كحوليه تحت عينيهم. فبالنسبه لهذا البنات ما خديتوش فقط غير هو، كما قلت لكم خديت كذلك البنات الكريم اللي هو البنات éclaircissant اللي كتستعمليه بالنهار وكذلك بالليل. فبالنسبه لهادو البنات فهما غادي غنيين البنات بالعسل، فكما كتعرفوا بان العسل البنات يعني كيرطب البشرة وكي hydrater ها، غني كذلك البنات بال vitamine C. وهذا البنات راه كيبدا يحيد les taches البنات تدريجيا غير بشوية بشويه. فبالنسبه لهاد الخطوات البنات اللي درت بجوج، راه درت قبل منهم البنات واحد الخطوه، هو انني غسلت البنات وجهي بهاد ال gel nettoyant البنات، هو ديال جوليا كوسميتيك، صراحة زوين بزاف، وهذا راه لجميع انواع البشره. يعني البنات اللي عندهم بشره ديالهم جافة ولا دهنية ولا حساسة ولا شي حاجه، يقول لك لا ما غنستعملوش، راه تقدروا تستعملوه، ما كيضر، ما كيدير لا حكه لا والو، وكي nettoyer البنات بواحد الطريقة اللي خطيره. Alors استعملت هذا غير هذا. وبالنسبة للبنات يعني بالنسبة le masque، ف le masque البنات هو هذا، تا هو زوين، هذا كدير البنات جوج مرات في الاسبوع. بالنسبة لهذا البنات فهو غني البنات بالعسل اللي كيرطب البشره، au même temps البنات فهو يعني éclaircissant، يعني كيبيض البشرة يعني تدريجيا. وهنا البنات كاين ال gommage ديال القهوه، خطيرة البنات. فكما كتعرفوا بان ال gommage ديال القهوة البنات فهو كيرطب، كيحيد البنات les cicatrices والبثور يعني تدريجيا. وبالنسبة لهذا ال gommage تقدري تستعملي جوج مرات في الاسبوع على حساب نوعية البشرة ديالك. الا كانت البشرة ديالك دهنية تقدري تستعملي جوج مرات، لانه كيمص دوك الزيوت ودوك الترسبات ودوك الاوساخ اللي كيكونوا في المسام. غادي نبارطاجي معكم البنات ال coup de cœur ديالي اللي هو البنات هذا السيروم هذا. عندها هاد السيروم خطير خطير صراحه، عندها les produits زوينين صراحة ما شاء الله، الله يسهل عليه. الواحد لا باغي يدير شي projet يعرف راسو اشنو تيبيع. فبالنسبه لهاد السيروم البنات فهو غني بال vitamine C وكذلك بال vitamine E، كديريه كل ليل الخدود ديالك وكل شيء، فهو البنات كيبدا يحيد البثور تدريجيا. بالنسبة للناس اللي عندهم شوائب، ولا كنتي كتستعملي بوحديتك غيديكم مده، اما الا كنتي كتستعملي انت واختك ولا راه ما غاديش يديك بزاف. فهذا البنات خطير، وكنصح اي بنت انها تجربه وترد عليا، غادي يعجبها. هذا زوين بزاف. وديري ماساج، حاولي ما امكن ملي ديري ماساج باش تغلغل لك يعني في المسام. كذلك البنات عندي هذا الكريم هذا البنات ديال مبيض بخلاصه الخيار، يعني كيبيض البشره. واخر شيء البنات خديت من عندها اللي هو البنات هاد 3 ديال baume à lèvres. فانا البنات دابا حاليا عندي واحد baume à lèvres اللي حلاه، ما بغيتش نحل هادو، عجبني البنات l'emballage ديالو صراحة تيحمق. عندي البنات ديال ال fraise، عندي البنات ديال الشوكولا، وعندي البنات ديال العسل. Alors غادي ناخذ انا بجوج هادو، وفاتحه قالت لي خلي ليا هذا غادي نعطيه ليها. صراحة عند المنتجات صراحة زوينين. هاد الكريمة البنات راه خطير خطير، جربوه وردوا عليا، هو السيروم، وكذلك البنات اللي تحت العينين جربوه وردوا عليا. وبالنسبة la peau البنات فهي كتبقى رطيطه بحال شاربين. شاربين الماء، بحكم ان فيها واحد القوام اللي هو مرطب للبشره، تقدري ما تستعملي فوق منه حتى شي حاجه. فبالنسبه للبنات اللي غيسولوني على المعلومات ديال جوليا كوسميتيك، غنخلي لكم البنات، نحاول ما امكن نخلي لكم الروابط كلها في صندوق الوصف. دخلوا عندها وهضروا معاها و demandez على les produits، راهم كيسهلوا يسهلوا. وراه تقدروا البنات تعطيهم حتى cadeau الام ديالك ولا الاخت ديالك ولا اللي بغيتي، اللي حبيتي. المهم بنات، بلا ما نطول عليكم، let's go نمشيو نتقداو منتجات العروس. المهم بنات، لقيتونا الا وصلنا دابا عند سي محمد، alors باش ناخذوا المايك اب. سي محمد، فيكم. سلام البنات، لاباس؟ سلام البنات. تا هو غتلصق فيه كلمة البنات، يبقى يقول لكم البنات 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 البنات. سي محمد يقول البنات. المهم بنات، لقيتونا وصلنا دابا عند مول الماكياج، كما قلت لكم عند مول الماكياج. فبالنسبه للبنت، كان الطلب ديالها هو انها بغات البنات gel nettoyant، وبغات البنات جيل ديال gel intime ديال البشرة التحت، وبغات البنات stick، وبغات البنات شامبوان، وبغات crème hydratation، يعني كريم ديال اللحم. فغناخذوا البنات هادشي اللي بغات وغادي نزيدوا عليه شي حاجة اخرى. شبكتي. ها هي. هذاك الشيء اختي ديال مارجين. خاصنا نديرو. عافاكم الله، دير لي اخويا كروسه نبقى دافعه جاره وانا تنتقضى على جالسة في مرجان ولا تا في اسيمه راه كاينه، وفي كارفور كتدفع وانت تتقضى. صافي، غنقول كروس. الله يحفظك. المهم شبيكتي هي هذه. غنبدا نتقضى البنات المنتجات وغنحاول ما امكن ندور لكم الكاميرا باش ن partager معكم اي حاجه. بالنسبة للبنت قالت لي: شوفي، انا ما عندي حتى شي ماركة اللي معينه، اختاري لي انت اللي بغيتي بذوقك، انا كنثيق فيك. فغنحاولوا ما امكن اننا نختاروا ليها المنتجات اللي بغيت. ف اول حاجة غنهضر عليها اللي هو gel intime. déjà البنات كنت خديت من عنده gel intime هذاك البنات، راه داك ال rose، هذاك ال rose camomille. camomille، هذاك زوين. alors ال rose اللي عطاني 7.0. 7 0. اه، هو هذاك عطاني 7.0. هذا البنات زوين هذا. alors غتكون اول حاجة البنات، هي بغات gel nettoyant، gel intime pardon، ديال المنطقة ديال la zone intime، غناخذ لها هذا. ودابا نرجعوا البنات les shampoings باش نختاروا les shampoings. بالنسبة للبنات les shampoings، انا البنت قالت لي الشعر ديالي شوية بحال شوية ناشف، alors غنحاول ما امكن نختار ليها الشامبوان البنات ديال الشعر الناشف. المهم كاين Ultra Doux، كاين البنات Dove، كاين Elseve. alors غنختار ليها البنات الشامبوان اللي غيناسب الشعر ديالها. ويلي البنات، شوفوا، ضربوا لي على هذا ديال كيت كات. عرفتي البنات، كنت شفتو في الانستغرام، صراحة عمرني ما جربتهم. كاين البنات هذا ديال كيت كات، هذا بونتي، كاين البنات تويكس، اوريو، نوتيلا. هادو البنات راه كلهم البنات ديال اللحم. اي اختي حلوين، وقيلا غناخذ البنت شي واحد من هادو. المهم باش هي تحيد شهوتها، حيت غتكون ضروري شافتهم في الانستغرام. alors باش نزيدو نفرحوها اكثر ناخذ لها هذا. هذا شحال داير سي محمد؟ 60 درهم. 60 درهم البنات الواحد. دابا سي محمد غناخذ واحد ومن بعد عاد ناخذ واحد اخر. شوفوا البنات، هاد les sticks راه واخا يبانوا لكم غاليين، ولكن هادو بالنسبة للبنات اللي تينوض ليهم الشعر تحت البيطان ديالهم وكيدير لهم الحكة ولا عندهم الزروقيه ولا، هادو زوينين. شوفوا البنات، كاينه هاد la marque وهاد la marque، وراه كيتباعوا حتى في ال pharmacien، على حد ما سولته هو قالها ليا. alors بما ان البنات غادي غناخذ، اللهم ناخذ حاجة زينه. فغادي نقرر البنات وغادي ناخذ ليها palette. Normalement تقدر تكون ما عندهاش palette او تقدر تكون عندها. المهم هذه البنات هانتوما شوفوا من الداخل كي دايره. فيها البنات les rouges à lèvres، وفيها البنات هادو ديال تا هما البنات ديال fard à paupières، ديال الحجبان اظن، highlighter، وهنا البنات fard à paupières حتى هي. وكاينه البنات هادي ديال هدى بيوتي. شوفوا البنات، هي الالوان اللي فيها، حبيت nude، rose. المهم فيها البنات هذوك ديال ال brillant. المهم عجبتني البنات اظن هادي ولا هادي، المهم وحده فيهم. هادي بقات فيها غير وحده، كتباع عنده بزاف. شنو بان لك السي محمد؟ فين اللي زوينه؟ هادي زوينه. هادي زوينه. هادي زوينه. كبيرة وفيها اللون. d'accord. ندير. نديرها في l'emballage. As I wake up every morning, I wish the day would end. Because a day with شوفوا البنات les crèmes كاملين. اللي تقلبوا عليهم عند السي محمد. بالنسبة للبنات الا كانوا كيقلبوا على شي écran ما كيلقاوش في ال pharmacien مثلا، الوجهة ديالكم عند السي محمد، عنده كل شيء. شوفوا البنات، راه من عنده خديت البنات Vichy وهذاك الكريم اللي هو après solaire، ولكن انا كنديرو كمرطب. صراحة واعر واعر واعر، جميع les marques عنده. انت من تجيبهم؟ من الشركه. حتى هما كيتقداو البنات من الشركه، كيجيبوهم. شوفوا البنات، Veet و Depilisse. ما عرفتش البنات واش كتستعمل Depilisse ولا، mais غنحاول ما امكن ناخذ الحاجة اللي اساسيه. اما بالنسبة لهادو، ما عرفتش البشرة ديالها حساسة ولا ما عرفتش شنو كاين، حتى تاخذ هي راسها. المهم البنات، تقضيت الحاجة الاساسية اللي قالت لي هي اللي خاصاني، اما les autres البنات فانا زدتهم من عندي. ان شاء الله غادي نوصل للدار وغادي نبارطاجيهم معكم، نبارطاجي معكم كذلك الاثمنه. بالنسبة للاثمنه، ما عرفتش واش غادي نبارطاجيهم ولا لا، حقاش الحاجة ملي كتبغي تعطيها cadeau ما خاصكش تبارطاجي الاثمنه، ما خاصهمش يتقالوا، ولكن كنظن بان الاثمنه كلشي غيكون عارفهم، كلشي غيكون عارفهم. انا غنحاول ما امكن نبارطاجي معكم الثمن ديال كل حاجة باش البنات الا بغيتو تاخذوا بحالها تعرفوا الثمن ديالها، يعني شحال داير. المهم البنات، لقيتوني يلاه وصلت للدار، غادي نبارطاجي معكم شنو خديت ليها. المهم واحد الحاجة هذه ديالي باش غندير عليها البنات review ان شاء الله باذن الله. غنبدا نبارطاجي معكم البنات يعني كل وحيده، يعني شنو كاين البنات في هاد ال sachet. كما قلت لكم، هي طلباتني على شي حاجة اللي قليله، mais حاولت ما امكن انني نشري ليها الحاجة اللي غتحتاجها يعني كعروس. غنبداو البنات باول شيء البنات خديتو ليها. هي طلباتني البنات على يعني كريم ديال اللحم، alors خديت ليها البنات يعني سبراي ديال اللحم وكذلك كريم. شوفوا البنات، خديت ليها البنات هاد la gamme كما كتشوفوا ديال Vivi Love. صراحة ما عمرني البنات ما خديت هاد la marque، يعني اول مرة هو شكرها ليا بحكم ان la marque يعني جديدة دايرة بحالها بحال Victoria's Secret، alors قلت ناخذ ليها البنات هاد la gamme. المهم البنات، فيها سبراي ديال اللحم وفيها كذلك كريم ديال اللحم. وبالنسبة البنات للثمن ديال هذا فهي دايرة 70 درهم. alors normalement ما خاصنيش نقول، alors غنحاول البنات ما امكن انني ما نقولش الاثمنه، نخليوها البنات يعني ك cadeau. خديت لها البنات هذا الكريم ديال اللحم ديال Kit Kat كما كتشوفوا. فبالنسبه لهاد البنات كانوا في مجموعة من النكهات، انا صورت لكم وغتكونوا شفتوه، كاين فيه Oreo، كاين فيه البنات نوتيلا، فقلت ناخذ لها البنات Kit Kat باش تجربوا. غتكون شافتو في انستغرام، alors بغيت ندير لها surprise وبغيت نصيفطو لها اللي هو هذا. بالنسبة للثمن البنات ديالو، كما قلت لكم ما نقولش الاثمنه. خديت لها كذلك البنات يعني شامبوان هذا جديد البنات، هذا ال violet. فبالنسبه لهذا ال violet البنات انا عمرني ما جربته، انا غادي نصيفطو لها هي، غتكون كاول تجربه ليها هي، حتى تجربو وتجاوبني عليه، تقول لي كيف جاها. فبالنسبه لهذا البنات فهو ديال الشعر الفاقد للترطيب، يعني حتى البنات اللي عندهم الشعر ديالهم يعني ناشف. المهم كاين البنات شامبوان وكاين يعني démêlant. حتى ندير البنات وغنحيد هاد الاثمنه كاملين اللي كاين هنا، غادي نحيدهم قبل ما نصيفط ليها البنات يعني ال box. خديت لها كذلك البنات هاد ال gel nettoyant بحكم ان البشرة ديالها قالت لي شوية يعني ناشفه، alors خديت لها البنات هذا Neutrogena. المهم الا ما جاش معاها غادي نقول لها من هذا الفيديو حاولي ما امكن انك تبدليه الا ما جاش معاك. المهم البنات، هذا gel nettoyant ديال البشره. خديت لها كذلك البنات gel intime، هذا ديال البنات ديال كاموميلا كما كتشوفوا ديال البابونج. فبالنسبه لهاد البنات هذا déjà كان عندي وكنت دويت عليه، c'est parmi les produits اللي صراحة زوين بزاف، ما يعني بلا ما نكذبوا بلا ما نافقوا ولا، صراحة les produits رائعين البنات ديال كاموميلا، جربوه وردوا عليا. وخذوا البنات 7.0 حيت كاينه 8 فاصلة وكاينه وقيله 5 على ما اظن، وكاين فيه الزرق وكاين فيه ال rose، mais ال rose البنات راه زوين. سمعوا الفال، سمعي اختي الفال ديالك. كذلك البنات خديت لها واحد la mousse البنات ديال بالايا. فبالنسبه لهاد la mousse البنات فهو كيدار ليديك، رجليك، المنطقة ديال الابطين الا بغيتي يعني تزولي الشعر. المهم داروا بحالو بحال نيفيا البنات اللي عندي وكذلك ديال L'Oréal. خديت لها هذا حتى هو باش تبقى تبغي تحسن رجليها ويديها وداكشي. خديت لها كذلك البنات هاد مسك الطهاره. فبالنسبه لهاد مسك الطهارة فهو البنات زرق، وهو البنات ديال ابراج العود، والريحه ديالو صراحة زوينة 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 بزاف، حبيت. alors خديت لها هذا باش ديروا المنطقة الحميمية ديالها. المهم غنلعبوا هاد البنات على شي حاجة اللي هي اساسيه. وخديت لها البنات كذلك البنات هاد ال stick اللي كتباع في ال pharmacie وكذلك في ال parapharmacie كما قال لي السيد. فبالنسبه لهذه البنات فهي يعني كتزول دوك الزروقيه اللي كتكون تحت الابطين، وكذلك يعني تدريجيا وما كدير الحساسية لا والو. فبالنسبه للثمن ديالها البنات كدير 85 درهم. المهم انا قلت الثمن ديالها غير باش تكتشفوا البنات واش الثمن ديالها هو هذاك ولا زايد، يعني في ال pharmacie ولا في ال parapharmacie. المهم بغيت نشري ليه حاجة زينه، يعني الواحد غيشري يشري حاجة زينه. خديت لها كذلك البنات هاد السبراي ديال يارا. شوفوا البنات، انا البنات عندي la gamme ديال يارا، كنت بارطاجيتها معكم. عندي البنات stick وعندي التشتش وعندي كذلك البنات البارفان. غزاله غزاله غزاله، ريحتها كتحمق. alors بغيت ناخذ ليها البنات هذه ديال الشعر. خديت البنات ديال يارا، الريحة ديالها صراحة زوينه. واو، الريحة ديال البنات كتحمق، باش تبقى تعطر الشعر ديالها. ما عرفتش، حيت دابا الوحدة ملي كتكون يلاه مجوجه وكتكون عروسه كتبغي الريحة ديالها ديما تكون propre، شعيراتها ريحتهم زوينة وداكشي. فانا خديتها لها البنات هذه يعني من عندي باش تحافظ على النظافة الشخصية ديالها. حبيتها البنات. واخر شيء البنات خديتها لها اللي هي البنات هاد ال palette ديال هدى بيبي. صراحة ما طلبتهاش مني، يعني la plupart الحوايج انا ما طلبتهمش مني، ولكن خديتهم ليها انايا. اللي هي هذه صراحة فيها اللوينات زوينين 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 بزاف. شوفوا البنات اللوينات اللي فيها رائعين بزاف، حمقوني البنات هاد اللوينات ال orange هذا حمقوني. المهم انا خديتها لها الى كانت خارجه هي والزوج ديالها، تبغي دير fard à paupières، تكون كذلك معروضة عند الناس، ما نعرف شنو كاين. alors قلت ناخذ ليها يعني هادي. غنبارطاجي معكم كذلك البنات، ماشي هذه اخر شيء، ما شفتش واحد الحويجات محطوطين عندي لا صغيورين ما شفتهمش، غنحاول ما امكن نرد هادشي لبلاصتو. خديت لها البنات جوج ديال les rouges à lèvres. شوفوا البنات الالوان ديالهم كي دايرين. المهم هو من نفس la marque. فبالنسبه لهاد la marque البنات فهي زوينه، ما كتنشفش البنات الفم. وهادو البنات راهم mat. شوفوا البنات اللون الاولاني زويون رائع بزاف. اللون الاولاني خديتو ليه شوية بارد يعني يومي، وهذا شوية حميمر الا كانت معروضة هكا العراسات ولا شي حاجة ديرو. حبيت البنات اللون ديالو غزال البنات بحال الكرونه. وخديت ليها البنات هاد الماسكارا ديال Essence. شوفوا البنات هاد الخضيضره، ما خديت ليها البنات la rose ديالها والو، خديتها الخضراء بحكم انها معروفة عليها بان الخضراء يعني كتهز الرموش بواحد الطريقة اللي خطيرة خطيرة بزاف. وبالخصوص هي مع كانت صيفطات لي la photo ديالها، يعني شفارها شوية بحال هابطين. alors هادي غتهز ليها الشفيرات ديالها. et voilà البنات، كما كتشوفوا هادو هما الحويجات اللي خديت العروس. طلباتني على القليل، ولكن انا غنصيفط ليها الكثير بحكم انني انا مرة من دوك الظروف ان les produits ما تيكونوش عندك، ما تيكونش في قدر المستطاع ديالك. كتكوني رايحة عروسه كتبغي تحطي الدهاز ولكن ما كتعرفيش شنو كتحطي. فانا كنتمنى هادشي كامل تحطوه في الدهاز ديالها. المهم غنحاول ما امكن البنات، انا غدا ان شاء الله عندي واحد المشية للرباط، غادي نصيفط واحد les commandes، ثلاثة ديال les commandes، غنحاول ما امكن نجمع هادو في واحد الكرتونه ونصيفطهم لها ان شاء الله للمدينة ديالها. ومن هاد la vidéo كنقول لها مبروك عليك والله يستر لك والله يجيب لك التيسير. المهم البنات كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم ويكون نال الاعجاب ديالكم، وخليت لكم الراحة ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الماجي. مح عليكم، الى اللقاء.